كويش. يحيى. كل اللاعبين البرازيليين في الدفاع والحارس يقف، كرة تخرج لصالحه. بويش طويلة الكرة هذه، يوصل عليها بويش، ايش راح يعمل؟ يراوغ ويعرقل. شوف اللاعب البرازيلي كيفاش وقفه، سد له الطريق دون ما يتعمد الخشونة. نفذ العارضة من ضربة الرأس هذه، ما عرفتش منين. مجهودات كبيرة يقوم بها يحيى. يراوغ مرة أخرى، ما زال عنده الكرة. سوء تفاهم بين مزياني ويحيى ومغيشي. مراوغة ممتازة لريناتو. ويش مراوغة ممتازة.